أحبابي الأطفال، كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. رجعت لكم ماما حنان من جديد بفيديو جديد. اليوم الفيديو قصة كتير حلوة اسمها مظلة الأصدقاء. جاهزين نسمعها مع بعض؟ يلا. كانت صفا تمشي مع وفا، ولما نزل المطر فتحت صفا المظلة وفتحت وفا المظلة، ومن بعيد جاءت ريما وديما. نادت صفا ريما وديما، أسرعت ريما إلى صفا وأسرعت ديما إلى وفا. احتضنت صفا ريما، أما وفا فقالت لديما: لا لا، مظلتي صغيرة لا تكفي. وقفت ديما حزينة تحت المطر، ونادتها صفا: هيا معنا تحت المظلة. احتضنت صفا ريما وديما، ومشت وفا وحدها تمسك المظلة. وفجأة هبت ريح باردة وقوية، أمسكت صفا وريما وديما بالمظلة. أما وفا فكانت الريح أقوى منها وطارت منها المظلة. ابتلت وفا وأحست بالبرد، وعادت إلى بيتها تجري، وهي تشعر بالمرض وتفكر: لماذا تركت صديقاتي؟ لماذا لم أساعد صديقاتي؟ وفي اليوم التالي زارت صفا وريما وديما صديقتهم وفا، وقدموا لها هدية جميلة على غلافها 4 قلوب صغيرة. وهيك أحباب الأطفال، إحنا نتعلم من هاي القصة إنه ما نكون طماعين وأنانيين، إنه يكون معنا إشي وبنقدر إن نساعد فيه غيرنا، فنحاول إنه نساعد، عشان الأنانية مش حلوة. ودايما الواحد الأناني بيبعد أصدقائه وأحبابه عنه. الواحد يحب الخير لغيره زي ما بيحبه لنفسه. أحباب الأطفال، لا تنسوا لايك شير سبسكرايب، ولا تنسوا تحكوا لأصدقائكم تابعوا معكم عالم عدنان وحنان. ماما حنان تحبكم كتير كتير. مع السلامة.